الرحيم. السلام عليكم أعزائي المتابعين. اليوم تاريخ 23/8/2020. اليوم يوم الأحد، طالعين من حداق في هذا المكان ومر علينا هذا التيتانيك. طبعا سفينة ضخمة جدا في هذا النهر الصغير، وأنا حدق شيء فوق الخيال. تيتانيك صراحة، تيتانيك. واحنا نحدق في هذا المكان، انا صديقي تم، الحداق تم. مر علينا هذا التيتانيك الضخم، بصراحة مزعج، يعني راح يسبب لنا امواج واحنا نحدق في هذا المكان. منطقة طبعا برلين. معكم اخوكم الحداق الصياد محمد رشدي اسماعيل. لا تنسونا باللايك.